اسمي طاهر حسن الشيخ محمد، عمري 17 سنة. كنت أشتغل بياع كولا وبياع دخان. بياع الدخان خسارة بخسارة. عاد عندي هلا المعلم دلاني على الشغل هون كويس ومفيد لي، معلم خالو أبو علي. هلا أنا هون أشتغل محل بسكليتات، محل بسكليت أشتغل هون. إيه، وهيك يعني كنت هيك يعني في شغل الحمد لله. إيه، معاي نقص كبس هشاشة عظم، بترت اجري عشان ارتاح، على اساس اركب طرف وما ركبت طرف، فقدت اجري صار لها سنة، سنة وشوي، سنتين هيك ما ركبت طرف اصطناعي لانه كان بدها عمليات. سوينا هلا عمليتين ثلاثة، هلا بدها عملية النوب، بدها عملية النوب ومصاري ما في حتى يعني حتى اسوي عملية النوب. شو الهدف منه؟ يعني صحيح تعب، بس يعني عشان احسن مستقبلي، احسن مستقبلي، يعني اهم خرجيه بجيبي. ايه يعني دورت كثير شغل ما في شغل، يعني هاي خال ابو علي هو حواني. حلمي هو انه اركب طرف وامشي. رسالتي للمجتمع ان يساعدوني ويدعوا لي اني امشي. انصح يعني مثل هالعالم كله، الله لا يجعل يعني مثل هيك يصيروا مثلي. انا صحيح معي نقص كلسي وهيك، وما شاء الله يعني الله شادني بحيلي.